السلام عليكم. بالنسبه لهذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم فيه غير لو كادر ريفيرونسيال ديكزام ناسيونال 2020 ديال ماده الرياضيات، يعني هذاك الاطار المرجعي اللي يلاه خرج. بالنسبه لهاد الظروف هذه ما غاديش نخدموا بالاطار المرجعي القديم، يعني تبدل البروغرام. اذا عندكم جوج ديال الحوايج غادي نهضروا عليهم اليوم ان شاء الله في الفيديو. الحاجه الاولى هو لو كادر ريفيرونسيال اللي عنده علاقه بالبي سي اس في تي تكنيك، يعني هادو حيت هادو ثلاثه تيدوزوا ثلاثه الشعب تيدوزوا نفس الامتحان. وفي الدوزيام بارتي غادي نشوفوا الامتحان ديال ليكونومي، يعني امتحان الرياضيات بالنسبه لابرونش ديال ليكونومي، لا جيستيون او لا الكونطابيليتي. الوغ كيف ما جا في البروغرام قالوا لنا بان غادي يعطونا لا بروميير شوز كيف ديما ان بروبليم. هذاك لو بروبليم غادي يكون فيه ليتود فونكسيون، ليتود دي فونكسيون. بالنسبه للكلام اللي تيسولوش شنو غادي يكون في ليتود فونكسيون، هنا لو كادر ريفيرونسيال حافظ على جميع المسائل اللي كاينه في ليتود فونكسيون، يعني من دومين دو ديفينيسيون لي ليميت لي برانش انفيني ديريفي لا كونتينيتي. بالنسبه لا كونتينيتي خصكم تنتبهوا مزيان بان خصكم تراجعوا لا فونكسيون ريسيبروك، لان داخله في الدرس ديال لا كونتينيتي، وتراجعوا لو تيورم ديال لا فالور انترميديير pour montrer que fx égale à 0 admet une unique solution ou là au moins une solution sur un intervalle اللي هو AB. هذه خصكم تراجعوها مزيان. ou la fonction réciproque, la fonction réciproque, c'est-à-dire comment montrer que une fonction admet une fonction réciproque ou comment déterminer avec la fonction réciproque. هادو غير التذكير. اما لي جوج فونكسيون جميع الاسئله. بالنسبه للاسئله ديال لي فونكسيون كيف ما قلت لكم عندنا الدومين دو ديفينيسيون، ديتيرميناسيون ديال الدومين دو ديفينيسيون، لي برونش انفيني، ليميت مع لي برونش انفيني مع دوك لي سي زانتربريتاسيون، عندنا 6 ديال لي زانتربريتاسيون، لي فارياسيون يعني كالكول ديريفي الدومين دو طابلو فارياسيون اكسيتيرا. قلنا من بعد لي فارياسيون كيفاش نحسب اف سكوند، comment étudier la concavité, comment étudier ou là comment déterminer le point d'inflexion, ou comment déterminer l'équation de la tangente, un point, voilà, هادو كاينين. و l'intégral. هنا ممكن يحطوا لكم l'intégral بوحديته في اكزرسيس، ممكن يكون داخل في ليتود فونكسيون. يعني ليتود فونكسيون ما عندناش يعني كما كانت في القديم، يعني ممكن تاخذوا غير امتحانات الوطنيه قدام وتخدموا ليتود فونكسيون. ولي فونكسيون هنا راه ما حدوش لكم، يقدر يكون الان تقدر تكون ليكسبونونسيال بجوج، راه ما حدوش لكم شنو كاين فيه. متفقين؟ هذا بالنسبه لو بروبليم. بالنسبه لي زيكزارسيس غادي يقدر يكون عندكم ان اكزرسيس اللي فيه لي سويت نيميريك. متفقين؟ سينون هاد الاكزرسيس راه مولفين تيعطيو مع البروبليم، يعني مع ليتود فونكسيون، ولكن غالبا غادي تعطى بوحديتو هاد ليتود هاد لي سويت. علاش؟ لان غادي تلاحظوا بان جوج تمارين غادي يتنقصوا لينا، الوغ باش يعوضوهم غادي يعوضوهم بهذاك ليتود ديال السويت نيميريك. بالنسبه للسويت راه عندكم جوج الانواع، عندكم لا سويت اللي تتكتب على شكل U1 plus 1 égale à UN plus B، وكاينه لا سويت اللي UN plus 1 تتساوي A UN plus B sur C UN plus D، c'est-à-dire كاين اللي فيها المقام وكاين اللي ما فيهاش المقام. كاين مثلا امتحان 2011 2016 تحطات هذه، وخاصكم تراجعوا لي سويت راه باينين، لي كيسيون اللي في لي سويت راه باينين. minoré majoré par la récurrence, la première question il y a dit. من بعد croissante ou la décroissante, les critères ديال la convergence du suite, c'est-à-dire فوقاش تكون la suite convergente. من بعد la suite VN تعطونا واحد la suite VN géométrique arithmétique نكتبوها بدلالة n، نستنتجوا UN بدلالة n ونحسبوا الليميت. يعني التمرين ديال لي سويت كما تيتحط. هذا بالنسبة للإكزرسيس 1. بالنسبة للإكزرسيس 2 كومبلكس، نومبر كومبلكس راه غادي تحط بحال الاول، يعني بحال اللي كانوا مولفين تيديروا الكومبلكس ما تحيدش. متفقين؟ وغادي يكون عندكم ليكزرسيس 3 كيف قلت لكم ديال يقدر يكون لانتيغرال. متفقين؟ الكالكول دانتيغرال يقدر هذه يكون هنايا مع البروبليم كيما مولفين تيعطيو. متفقين؟ هذا هو اللي كاين. وممكن يكون عندكم واحد ليكزرسيس 4 متفقين باش يكملوا لنا 5 تمارين، هو لي زيكواسيون اي
لي زينيكواسيون ديال الالان او ليكسبونونسيال. هذا راه مولفين تيعطيو بحال هاد التمارين هادو. مثلا الا مشيتو ل 2011 الامتحان ديال 2011 عطاو هاد التمرين بحال هاد الشكل هذا. اذا عندكم بروبليم و 4 اكزرسيس كيف قلت لكم. عندكم ليكزرسيس 3 و ليكزرسيس 1 هادو يقدروا يكونوا داخلين مع البروبليم باش ينقصوا لنا العدد ديال التمارين. الامتحان الوطني غادي يكون فيه هاد الشيء هذا. شنو حيدوا؟ الوغ شنو اللي انولاو؟ اللي انولي بالنسبه لكم اللي انولي شنو هما؟ كاينه لا جيومتري دون ليسباس، لا جيومتري دون ليسباس، وتحيدات لا بروبا. هادو ما جوج الحوايج اللي تحيدوا. اما الدروس الاخرين راه كيما قريتوهم في القسم راه غادي يكونوا ان شاء الله. هادو هما اللي ما كاينينش. هذا بالنسبه للبيسي مع الاس في تي والتكنيك، سواء بيوف ولا بالعربيه راه كيف نفس القضيه. بالنسبه ليكونومي لا برونش ديال ليكونومي هنا حدوا ليهم كثر، عطاوهم ديتاي، لو ديتاي كان كثر. دونك دوزيامون بوغ لا برونش ديال ليكونومي تنعرفوا بان ليكونومي راه عندهم جوج ديال لي برونش. تنهضر ديما على المات. دونك بالنسبه ليكونومي قالوا لكم بان غادي يعطيوكم ليكزيرسيس 1 فيه ان بروبليم، سيتادير ليتود فونكسيون، ليتود دي فونكسيون. باش ما نبقاش نعاود نفس الهضره، راه ليتود فونكسيون بحال اللي قلت الاس في تي و بي سي، نفس لي كيستيون نفس كلشي، غير هو هنا عطاوكم حاجه. قالوا لكم بان غادي نعطيوكم لا فونكسيون الان. نعم متفقين؟ لا فونكسيون الان. تنعرفوا بانكم بالنسبه ليكونومي راه لي فونكسيون ما تيفوتش هذا الشكل. مثلا اكس زائد 1 على اكس زائد الان دو اكس، شي حاجه بحال هذا الشكل هذا فيها اكس الان دو اكس وصافي. يعني ملي تنقول ليتود فونكسيون يعني كيف ما قلنا في الاول، ما بقاش نعاود نفس المراحل باش ما نضيعوش الوقت. راه نفس الاسئله اللي قلت لهم بالنسبه للبي سي اس راه تيتعاودوا. يعني ليتود فونكسيون من الاول حتى الاخر. متفقين؟ هنا قالوا لكم غادي يعطوكم ليكزيرسيس 2. ليكزيرسيس 2 ديالاش؟ ديال لي سويت. نفس المساله اللي قلت، غير هو بالنسبه لكم لي سويت ديال ليكونومي ما تيكونوش داخلين مع ليتود فونكسيون، يعني غادي يكونوا بوحديتهم بحال هكا. خصكم تراجعوا غير لي سويت التمارين ديالهم كما كانوا في الامتحانات القدام. هادو جوج ديال لي زيكزيرسيس اوبليغاتوار. متفقين؟ شنو الجديد هذا العام؟ شنو الحاجه اللي جديده؟ اللي جديده هو ليكزيرسيس 3 و ليكزيرسيس 4. هادو هما اللي جداد. ليكزيرسيس 3 قالوا لكم غادي نعطيوكم لي فونكسيون بريميتيف، يعني شي اكزيرسيس فيه لي فونكسيون بريميتيف، مثلا شي 3 ولا 4 ديال لي فونكسيون وديتيرميني لا فونكسيون بريميتيف ديالها. متفقين؟ من بعد في شي فيديوهات اخرين دابا نعاودو نراجعو شويه البريميتيف. وليكزيرسيس 4 دي كيستيون سور ليكسبونونسيال. متفقين؟ هنا البريميتيف قال الا البريميتيف هنايا سوف ليكسبونونسيال، يعني لي فونكسيون بريميتيف ما غاديش يعطيوكم غير ديال ليكسبونونسيال، يعني ديال توت لي فونكسيون من غير لا فونكسيون اكسبونونسيال. متفقين؟ و ليكزيرسيس 4 سون لي كيسيون سور ليكسبونونسيال. شنو هما هاد لي كيسيون اللي يقدروا يعطيوني؟ كاين 3 الانواع ديال لي كيسيون معروفين في ليكسبونونسيال. شنو هما؟ كاين لا بروميير كيسيون يقدر يعطيوني مثلا لي زيكواسيون ديال فيهم اكسبونونسيال، ويقدروا يعطوني ديال دي زينيكواسيون فيهم ليكسبونونسيال، ويقدروا يعطوني دي زيكسبرسيون ديالهم لا سامبليفيكاسيون. يعني لا سامبليفيكاسيون شي اكسبرسيون فيها ليكسبونونسيال دو اكس بلس ليكسبونونسيال ديال شي حاجه بحال هكا، يقول لك في الاخر عطيني لا سامبليفيكاسيون. مزيان؟ اللي تنتوقع انا في هاد ليكزيرسيس 4 راه ماشي غير هادو، يعني تنقولوا هنا واحد 90% هادو هما اللي موالفين تيتحطوا. راه ممكن يعطيونا مثلا ان كيو سي ام، يعطيك مثلا شي طابلو مثلا ان كيو سي ام، يعطيك شي طابلو مثلا ويعطيك مثلا، نعطيك اكزومبل مثلا يقول لك كالكو سوا اكس ابارتيان ا ار ليكسبونونسيال دو اكس انفيريور ا زيرو، يقول لك ريبوندر فغي او فو مثلا. يعني كاين بزاف، هذا غير اكزومبل مثلا. متفقين؟ يقدر يعطيك يعني بالنسبه للاكسبونونسيال خاصك تراجع الدرس من الاول حتى الاخر وتكون فاهم لو ديتاي ديالو. اذا هذه القراءه ديال لو كادر ريفيرونسيال ديال ليكزام ناسيونال 2020. هادو هما لي تيب ديال لي زيكزيرسيس اللي خصكم تراجعوا باش يمكن لكم تكملوا. دونك حنايا راه ديجا بدينا واحد السلسله ديال المراجعه
بديناها. وغادي نحاولوا نكملوا بالنسبه ليكونومي، راه غادي نحاولوا نراجعوا شويه البريميتيف مع لي كيسيون اللي يقدروا يتحطوا لنا في ليكسبونونسيال في الفيديوهات اللي جايين. وبالنسبه للبي سي و اس في تي راه غادي نعاودوا لي يعني لي نومبر كومبلكس و ليتود ديال لي فونكسيون.